شوف اخوتي، حنا عندنا كاين هذو الناس اللي راهم لهنايا، هذو الناس ولاد la région لهنايا depuis 40 ما عندهمش الطريق. سكان تلندريوش. سكان تاع تلندريوش، منطقة ماشي غير منطقة الظل، اكثر من منطقة الظل. نهائيا. راهم يطالبوا برك الطريق برك، جاو الاف المرات لهنايا واستقبلهم شيف دايرة وعندهم des écrits officiels من شيف دايره. وعود كاذبه. وعود كاذبه، قال لهم نسقم لكم طريق dans un délai maximum سمانه، وهذه عندها عام. عندها عام. 4 شهور، عام. وكي جاو يريكلاميو اليوم لقاو غير زوج بوليسيه ما خلاهمش يدخلوا كاع. هما ما جاوش يشوفوا la police، جاو يشوفوا شاف دايره، وشاف دايرة كيسمع بهم هرب. عندهم فايت 2 سوايع، من 8 تاع الصباح وراي 11، من 8 تاع الصباح هما يستناو لهنايا، وشاف دايرة مازال ما جاش. كيسمع بهم اللي راهم يستناو لهنايا هربوا. حنا نطلبوا من الوالي. وهما هذا يحوسوا باش يخدموا لهم طريق برك، هذا ما كان. الطريق هاملك التصاور تاع الطريق اللي كاينين، هاملك وري له التصاور تاع الطريق كيفاش دايرين. قول له est-ce que المسؤول هذا الطريق هذه جاز عليها المسؤول plusieurs fois، جاز عليها. jamais يخبيوها. بال vélo والله ما جوزها. كيش راكم ديروا في الشتاء؟ في الشتاء معاناة، في الشتاء ما يمشيوش والله العظيم، غير مغلوقه الطريق في الشتاء. مغلوقه الطريق، ما كانش. واللي ماشي يطلع يشوف المسؤول على بالو. على بالو. الشاف دايرة على بالو بكلش، mais بصح عليه مش الطريق راهي مش مخبيه، راهي فوقها. تلميذ ولا يمشي 6 كيلو صباح. ولا فيما يخص الهضرة مع الشاف دايره، هاوليك اخينا لهنايا دخل الشاف دايرة وهضر معاه وعنده un écrit officiel، ça fait une année ملي هضر معاه وطالو écrit officiel، قال له نجي régler لكم الطريق dans un délai 2 semaines maximum. Ça fait un mois، ça fait une année ملي وزادوا تاعنا داروا une demande كيف كيف officielle، عندها عامين ملي داروها، jusqu'à présent ما كانوا كاين réaction من عند les autorités. هاوليك اخينا هضر مع المسؤول يقول لكم واش تهضر جينا معاه. شحال من خطره عنده في كل ثلاثه، ثلاثة هذه جايه، ثلاثة جاية هذه، ثلاثة جاية، ثلاثة جاية، ثلاثة جاية، سمانه، شهر، شهرين، تاليه كاع جاب لنا مصحف، دار يده فوق المصحف ويحلف. ام كاين شحال من واحد عندهم حاضرين لنا، دار يده فوق المصحف ويحلف، قال لك نوعدكم باللي طريق من على 15 jours، شهر، شهرين تريقل، هاي عندها عام ونص ما كانش. وباش يسكتوا الغاشي، باش يخبيو الامور، خدموا un tronçon، خدموا un tronçon. سكتوهم. La couche، دقيقه، la couche تاع ال bitume فيها même pas 5 سنتيمتر، والطريق لو كان تروح تجوز الطريق تاع التلندريوش تلقى الطريق بلي قسم داروا le strict minimum باش يسكتوا الغاشي برك. داروا الطريق قسم ما يجوزوا des véhicules justesse. ما يجوزوش. ما كاش كاميون ما يقدرش يجوز un croisement، لو كان كاميون مع الطوموبيل ما يجوزوش. جاج داروا le strict minimum باش يسكتوا الغاشي، داروا une seule couche، هذا ما داروش même pas couche fondation باش يديروا الطريق، داروا غير la couche de bitume، هذا ما كان فيها même pas 5 سنتيمتر. حتى نوقفوا حبسوا المقاول كلش، زادوا لهم 2 سنتيمتر واحد اخرين باش يسكتوهم برك. المطالب تاعكم هي تهيئة الطريق قبل هذا ما كان. فصل الشتاء. الطريق على ماشي فصل الشتاء. يعطينا délai 15 يوم ولا ما يفوت. عطانا كل طريق ما كانش. كل وعود تاعو كذبه، ما كانش هضره صحيحه منه. المطالب وما يجوش من الطريق أقرب وقت. مطلب واحد في اقرب وقت، هذا ما كان. كاين الناس ما كانش منين تجوز. لو نسحقوا طريق ما نسحق والو منك، سقم لنا اللي طريق. ما ماشي يطلع يشوف خويا، اللي ما يمشي يطلع يشوف. ما كاش الطريق كاع، ما كاش الطريق كاع.